نوال علاه كاع ما تهوديش للجزائر؟ ماشي مشكل اختي، نجاوبك. صلي على النبي عليه الصلاة والسلام. انا ما عنديش بزاف ملي استقريت في بريطانيا. انا من جيت جديدة نغبنت. قولي عندي كي زادت عندي فرح عاد سقت اموري زعما 100%، وزدت كملتها 100%، 100%، قولي 85% كي زادت فرح، وزدت كملتها 100% كي زاد مرزاق. استقريت مع دويرتي، ومن بعد بديت من ال zéro، نقيت داري، كل خطره نجيت حاجه، كل خطره حاجه، كل خطره حاجه. عندي عام ونص ملي دخلت للسوشيال ميديا، سما ماشي تم تقدري تهبطي، فهمتي؟ وانا ما عندي حتى واحد، ما عندي غير وجوهكم. يعني دارنا في فرنسا، ابو مسكين ربي يدوم هناه، متزوج وبوليداته ومرته نموت عليها، مرت بويا، تحياتي ليها.